قصيدة غرامي صحيح هي لابن فرح الأشبيلي الأندلسي، وكما قلت هي قصيدة غزلية قصد بها ناظمها تقريب علم الحديث إلى العامة بذكر عناوين الموضوعات في هذا العلم الجليل. يقول ابن فرح رحمه الله: غرامي صحيح والرجا فيك معضل، ودمعي وحزني مرسل ومسلسل، ووجدي فيك يشهد القلب أنه ضعيف وموضوع وذلي أجمل، ولا حسن إلا استماع حديثكم مشافهة يملى علي فأنقل، وأمري موقوف عليك وليس لي على أحد إلا عليك المعول، ولو كان مرفوعا إليك لكنت لي على رغم عذالي ترق وتعدل، وعذل عذولي منكر لا أسيغه، وزور وتدليس يرد ويهمل، أقضي زماني فيك متصل الأسى ومنقطعا عما به أتوصل، وها أنا في أكفان هجرك مدرج تكلفني ما لا أطيق فأحمل، وأجريت دمعي بالدماء مدبجا وما هي إلا مهجتي تتحلل، فمتفق جفني وسهدي وعبرتي، ومفترق صبري وقلبي المبلبل، ومؤتلف وجدي وشجوي ولوعتي، ومختلف حظي وما منك آمل، خذ الوجد عني مسندا ومعنعنا، فغيري بموضوع الهوى يتجمل، وذي نبذ من مبهم الحب فاعتبر، وغامضه إن رمت شرحا أطول، غريب يقاسي البعد عنك وما له، وربك عن دار القلى متحول، عزيز بكم صب ذليل لعزكم، ومشهور أوصاف المحب التذلل، فرفقا بمقطوع الوسائل ما له إليك سبيل لا ولا عنك معدل، فلا زلت في عز منيع ورفعة، ولا زلت تعلو بالتجني فأنزل، أوري بسعدى والرباب وزينبا، وأنت الذي تعنى وأنت المؤمل، فخذ أولا من آخر ثم أولا من النصف منه فهو فيه مكمل، أبر إذا أقسمت أني بحبه أهيم وقلبي بالصبابة مشعل.